اهلا بيكم في فيديو جديد ووصفة جديدة، وهنعمل النهاردة مع بعض السويس رول. السويس رول وصفة تبان انها صعبة مع انها سهلة جدا. هتشوفي معايا في الفيديو ازاي هي خطواتها سهلة وبسيطة ما فيهاش اي تعقيد. هنتعلم كمان مع بعض ازاي نحشيه وازاي نلفه، وهنقول على اهم الاسباب اللي تخلي السويس رول يتكسر معانا اثناء اللف علشان نتجنبها ونطلع احلى سويس رول. بس يا ريت قبل ما ندخل على وصفتنا ما تنسيش لايك للفيديو وكمان شير. ولو انتي اول مرة تنوريني، انا اسمي اميمة ودي قناتي. انزلي حالا اشتركي في القناة وفعلي الجرس على الكل علشان توصلك على تليفونك اشعارات بوصفاتنا الجديدة. ويلا بينا ندخل على طول على الوصفة بتاعتنا. اول حاجة هنا عندي بيض بحرارة المطبخ، هاخد منهم 6 بيضات، هفصل الصفار عن البياض. وطبعا علشان احنا في الصيف دلوقتي والجو حر، ممكن نلاقي مشكلة في فصل الصفار عن البياض، او يبقى صعب علينا فصل الصفار عن البياض. هنتغلب على المشكلة دي باننا ندخل البيض بتاعنا التلاجة لمدة نص ساعة، بعد كده نخرجه ونفصل البيض صفار عن البياض ونغطيهم ونسيبهم ياخدوا حرارة المطبخ، وبعد كده نشتغل فيهم. ونراعي يا جماعة واحنا بنفصل الصفار عن البياض نفصل بيضة بيضة. ما نفصلش البياض البيض كله في بولة واحدة، علشان لو لا قدر الله واحدة باظت مننا ما تبوظش الباقيين. وده بياض البيض كله. وعندي صفار البيض هضيف عليه معلقة صغيرة من الفانيليا، وكمان تلت كوباية من زيت، من اي زيت نباتي عندك، وتلت كوباية من الحليب. وهقلب دول كلهم مع بعض لحد لما يختلطوا. هنزل عليهم كمان ب3/4 كوباية من الدقيق، وعليهم معلقتين كبار من المعالق المعيارية الممسوحة. وانا هسيب لكم كل المقادير في صندوق الوصف بالجرامات وكمان بالكوباية. عليهم معلقة صغيرة ممسوحة من البيكنج باودر. هقلب الدقيق مع بقية المكونات لحد لما يديني خليط ناعم كده ومتجانس. بعد كده هسيب المضرب وبسباتيولا كده هشوف قاع البولة بتاعتي لو فيها اي تكتلات من الدقيق. في بولة الميكسر، ولو مفيش ميكسر يبقى مضرب كهربائي عادي، هنزل ببياض البيض وعليه معلقة صغيرة من عصير الليمون او الخل. ولازم بولة الميكسر يا جماعة او البولة اللي احنا هنخفق فيها تكون ناشفة تماما مفيهاش مية خالص. هبدأ اخفق بياض البيض على سرعة متوسطة، واول ما تتكون بابلز وفقاعات كده هنزل بنص كوباية من السكر على 3 مرات. وطبعا الخفق يكون على سرعة متوسطة علشان ما تتكونش عندنا فقاعات هواء كبيرة في السويسرول بتاعنا. هنخفق كده بياض البيض لحد لما يعمل علامات كده، المضرب يعمل علامات في بياض البيض وتتكون عندي البوزة دي. يبقى كده عندي بياض البيض تمام. ونراعي ما نخفقش كتير في بياض البيض، لان ده اول سبب من الاسباب اللي بتخلي معانا السويسرول يتكسر اثناء اللف. اخدت معلقتين كده من بياض البيض وهضيفهم على خليط الصفار وهقلبهم كويس لحد لما يختلطوا تماما. بعد كده هنزل بقى بباقي بياض البيض كله، وهقلب بالراحة خالص في اتجاه واحد زي ما انتم شايفين كده بالشكل اللي انا بقلب بيه. هصب خليط الكيك بتاعي في صينية تكون هوفها منخفضة كده، مقاسها 26 في 39، هبطنها بورقة زبدة. وهلزق ورقة الزبدة بجزء من خليط الكيك علشان وانا بوزع خليط الكيك في الصينية ورقة الزبدة ما تجريش معايا، واعرف اتعامل معاها. دلوقتي صبيت خليط الكيك بتاعي وهوزعه بالسباتيولا بحيث سمكه يكون واحد في جميع اجزاء الصينية، واستخدمت السكرابر البلاستيك علشان اسوي بيه السطح. هديله خبطتين على الرخامة كده علشان اخرج فقاعات الهواء، وخبزته على فرن مسخن مسبقا على حرارة 170 لمدة 10 دقايق، وبعد كده عليت الحرارة على 190 لمدة 10 دقايق كمان، واديت له وش على الشواية لمدة دقيقتين. سلكت الاطراف وبعد كده سبته يهدى 3 دقايق، وبعدين هقلبه على الشبكة بمساعدة ورقة زبدة تانية. وهبدأ اخرج واشيل ورقة الزبدة بالراحة خالص خالص علشان السويسرول بتاعي ما يتبهدلش. هبدأ اقص الطرف ده بزاوية 45 كده عشان هتبقى دي هي القاعدة بتاعت السويسرول بتاعي وانا بلفه. طبعا هبتدي الف السويسرول بتاعي بمساعدة ورقة الزبدة زي ما انتم شايفين كده بالراحة خالص خالص وهو سخن. مش هستنى عليه يبرد تماما، انا سبته بس 3 دقايق يهدى او دقيقتين كده بالكتير، مش اكتر من كده يا جماعة. بعد ما نلف السويسرول نفسه هبدأ ألفه بورقة الزبدة تاني.
وهلزق ورقة الزبدة، وهروح بيه على التلاجة لمدة ربع ساعة يبرد على ما احضر الكريمة اللي هنحشي بيها. شايفين شكله من جوه زي الاسفنجة حرفيا يا جماعة، زي القطن والله. مكونات الكريمة عبارة عن كوباية من الحليب، عليها ربع كوباية أو تلت كوباية من السكر حسب الرغبة. هدوبهم الأول مع بعض، وبعد كده هضيف عليهم كوباية من الكريم شانتيه الخام البودر، هقلبهم مع بعض، وبعد كده أشغل المضرب واخفق الكريمة بتاعتي لحد لما تتماسك ويبقى قوامها بالشكل اللي حضراتكم شايفينه دوت. هخرج السويسرول بتاعي من التلاجة، هيكون طبعا برد نوعا ما. طبعا انا هحشي هنا بالكريمه، لكن انت ممكن تحشي لو حابه تحشي يعني مربى او تحشي عسل. كنا هنحشي من الاول خالص قبل ما نلف اللفه الاولانيه، لكن بما اننا احنا هنا هنحشي بالكريمه وما ينفعش الكريمه طبعا تنزل على السويسرول وهو سخن، فاحنا لفيناه وبردناه ورجعنا فردناه مره تانية. لكن لو هنحشي طبعا مربى زي ما قلت هنحشي من الاول ولفه واحده وخلاص. هبتدي بقى اوزع الكريمه بتاعتي واسوي سطح بسباتيولا كده، وابتدي الفه تاني زي المره الاولانيه بمساعده ورقه الزبده بالراحه خالص، علشان طبعا برضو اراعي انه ما يتكسرش معايا. بعدين هلفه في ورقة الزبدة نفسها، وهدخله التلاجة ساعتين قبل التقديم والتقطيع، وده شكله كان من جوه بعد الحشو. هنبتدي بقى نجهز او نشتغل في سويسرول الشوكولاتة. نفس التكنيك ونفس الخطوات ونفس المكونات، بس استبدلت معلقتين ممسوحين كبار من الدقيق بمعلقتين ممسوحين كبار من الكاكاو الخام. اخدت شوية من بياض البيض الاول، وبعد كده عملته مع خليط الصفار، خلطته مع خليط الصفار، وبعدين نزلت بباقي بياض البيض وخلطتهم مع بعض بالسباتيولا لحد لما اختلطوا تماما، ونزلت بيهم في صينية بنفس المقاس، وهخبزهم بنفس التكنيك لمدة 20 دقيقة. اول 10 دقايق على 170، وتاني 10 دقايق على 190، وبعد كده لو احتاجت وش على الشواية طبعا بديها وش على الشواية لمدة دقيقتين او 3 مع المتابعة. مع المتابعة يا جماعة علشان الشواية متلسعش السويسرول معانا. هبتدي بقى اسيبه يهدى 3 دقايق، وبعدين هقلبه بمساعدة ورقة الزبدة نفسها، وهقص الطرف ده بزاوية 45 عشان هتبقى هي دي قاعدة السويسرول بتاعي، وهلفه بنفس التكنيك وادخله التلاجة يبرد لمدة ربع ساعة قبل ما احشيه بالكريمة. بعد ما برد وخرجته من التلاجة هبتدي بقى افرده بحرص، وافرد عليه بقى الكريمة بتاعتي بالسباتيولا، وهلفه تاني واشيله في التلاجة لمدة ساعتين برضو قبل التقطيع. ونراعي وهما في التلاجة يا جماعة يكونوا على صينية او على حاجة مسطحة بنفس الشكل ده. هسيبهم ساعتين يبردوا قبل التقديم. بعد مرور ساعتين خرجت السويسرول، وهبتدي بقى اسوي الاحرف من ناحية من الناحيتين، الناحية دي والناحية اللي من ورا. وهبتدي بقى اقطعه علشان اقدمه. شايفين شكله تحفة بجد، تحفة وزي الاسفنجة حرفيا، وطعمه خرافة يا جماعة. وكمان يعني ضيافة حلوة تشرفك قدام ضيوفك لو قدمتيه، حاجة تشرف كده يعني، شكله جميل ومرتب.
وده سويس رول الشوكولاتة برضو هو نفس الموضوع. هسوي الاطراف من الناحيتين وهبتدي بقى اقطعه. احلى وصفة سويس رول ممكن تجربوها، جربوها بجد يا جماعة، ان شاء الله تعجبكم. سهلة وجميلة وما فيهاش اي تعقيد زي ما انتم شفتوا كده. جربوا الوصفة وطبقوها وابعتولي تطبيقاتكم على الجروب، هسيب لكم اللينك في صندوق الوصف. ونلتقي في فيديو جديد قريب ان شاء الله. اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.